كاملكم شفتوا تبارك الله ما شاء الله اعلان ديال الحمل ديال يسرا. هذا الخبر اللي هو كيفرح بزاف. اكثر وحده عارفه بحقه انا، فاش الانسان كيكون كيتسنى ذرية صالحه على احر من الجمر، في نفس الوقت خبر ديال الطلاق. عندي واحد الغصة في قلبي وما غنسكتش عليها، حيت كنتم خير امه تامرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. كنشوف بزاف ديال التعاليق كيبقى الله يدير ليه، الله يفعل ليه، شحال طيبات ليه، نمشيو عنده هو نفس الشيء، من غير التعاليق اللي كيكونوا دائما قلبهم سليم وابيض وكيبقى كيقولوا راه ما تلقاش بحال ديك فلانه، وتيقولوا حتى هي صلحي من جهته. الزوجين شحال هما كيتسناو هذا الحمل هذا الاول ديال الزواج، راه دائما كيكونوا بزاف ديال الضغوطات، لكن خاصكم تواجهوا كل شيء مع بعضياتكم. الزواج راه عباده، مرأة تبقى واحد الكائن ضعيف كيحكموا عليه هرمونات، وهذا موجه للزوج. الله يرحم لك الوالدين، حاول دير اي حاجة ما امكن، تمشي عند مرتك وتطلب منها السماح على اللي درتي وعلى اللي ما درتيش، تكبر بها وتجبر بخاطرها، ما تسوقش l'entourage شنو تيقول. كون راجل قدام الله سبحانه وتعالى وقدام ديك الانسانة اللي محتاجك. نشوف الخبر ديال لم الشمل قبل ما نشوف الخبر ديال الولادة باذن الله.